السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناتي، نتمنى يا ربي تكونوا بخير ونتمنى toujours les vidéos نتاعي يلقوكم بخير. في la vidéo تاع نهار اليوم جيت نشارك معكم روتين خفيف ظريف غادي تفوتوا كاع la journée معايا. كنت درت ménage للدار وايضا خرجت نقضي، donc غادي نعطيكم القضيان اللي شريته للخضر ونعطيكم الاسعار تاني، وايضا بغيت نوريكم بعض الوصفات بعض التدابير اللي غادي تحتاجوهم بزاف في الدار، surtout لل frigidaire وال carrelage. قبلها اذا كانت هذه اول مرة تشوفي فيها قناة نقول لك ماذا بك تضربي دوره في ال profil. اذا عجبك المحتوى خلي لي abonner، ما تنسيش تفعلي زر الجرس هكا باش اي فيديو نحطه يوصلك انت يا الاولى. البنات ما تنسوليش هذيك ال j'aime، ال j'aime هي اللي تهمني بزاف، هي اللي غادي تطلع لي la vidéo ويشوفوه لي اكبر عدد من الناس. كنت بديت اولا هنايا بالفريجيدير، قلت ن décongeler ه ليلة قبل الغدوه من هذاك نروح نقية. انايا كيفاش ندير نقي الفريجيدير؟ نخليه يعني يذوب تماما، ماشي ندير له وصفه ولا لا، نطفيه ليلة ولا ليلتين قبل ونخليه يذوب بكل سهولة. شوفوا هنايا ما دابليش يعني بزاف، l'essentiel نقيته راكم تشوفوا فيه راه يشعل ما شاء الله. البنات بغيت نعطيكم فقط نصيحة، انايا هنايا كنت غلطت واحد الضربة راها عام ولا عامين، حطيت الماء حامي directement فوق الفريجيدير. شوفوا هنايا كيفاه ت gonfla، هو مازال يبرد normal، شهية ت gonfla لي من على جهة. فمن الاحسن كي تبغوا تذوبوا الفريجيدير تاعكم يعني طفوه ليلة ولا ليلتين قبل يذوب ومن بعد غسلوه. هوت من بعدها نشري خضرة، صراحة الخضرة راها شوية يعني طوماطيس غالية، الفلفله غالية، الخرشف même هو غالي، mais شوي شوي. donc غادي نوريكم تاني المشتريات من الخضر مع الاسعار. كنت وليت هنايا للدار بغيت نضربها بتسيقه شابه للدار، هنا في دار جداتي مانيش في دارنا، donc بغيت نضربها بسيقه مليحة للدار. دائما انا نستعمل الخلطة السحريه هذه تاعي، خلطه شابه مستحيل نستغنى عليها. فيها كيله نتاع كريستو، فيها كيله 5 كيلات نتاع صابون حجره مبشور، كيله كريستو، كيله خل الكحول، كيله بيكربونات عفوا، وكيله من سائل الاواني. نزيدو عليهم ماء مغلي مقدار 20 كيله، تخلطيهم مليح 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 بال bras mixeur، تخليهم يباتوا ليلة كاملة. الغدوه من هذاك تبغي تقسميهم على شحال من يعني شحال من وحده، ديري تاع ال carrelage نتاع القش مثلا، تاع الفراش مثلا، تاع ال potager وال cuisinière، ولا تبغي تخليها عجينه كيما راها تستعمليها مباشرة. المفيد هنا حطيت على ال carrelage تاعي، حكيت très bien. من بعد بديت نجبد بالماء، غادي نضربها بتجفيفه تاني مليحة. بغيت نوريكم هذا المنتج كنت شريته ب 10000، ريحتها ما تامنوش يا البنات شحال شابه. السعر تاعي يدير 10000، هذا مكان. شوفوا لي شحال شباب، شوفوا واحد الريحة فيه تنجموا حتى انا هو normalement للملابس يعني منعم معطر للملابس، بصح انا درته لل carrelage، سمحوا لي راني مقريبيه. donc كملتها بالصيغه للدار، شوفوا لي الدار يعني كيفاه ولات ما شاء الله. شوفوا نروحوا دروك القضياني من الخضر. كنت شريت خضرة، كنت شريت الفلفله راه دير 23000، كنت شريت تاني 2 كيلو نتاع الزروديه، كيلو غادي نخليه normal كيما راه وكيلو غادي نروح نطحناه ونديرها نجي. كنت شريت هنايا الخيار، حبه لشعري، حبه للسلطة وحبه العينية. كنت شريت تاني الكرم، الكرم راه غالي شوية وصراحة parce que طيبته، parce que درته في الغدوه من هذاك الفطور، ما عجبنيش صراحة ال goût تاعه، ما على باليش عليه. المفيد شريت هنايا الدنجال زوج حبات هذا مكان، parce que في الدار ما كاش اللي ياكله، تاكله غير ماما، والقضيان هذا هو نتاع 10 ايام يعني ماهوش تاع شهر. شريت هنايا السلطة حتى هي راه غالية بزاف، راه دير 22000. زيدوني شريت زوج ريصان، شريت تاني هنايا زوج حبات كابويه هذا مكان، parce que كي راها تقعد لي في الفريجيدير راها تضيع لي وما لقيتش هكا كاش تدبيره ولا كاش عفسه نديرها لها باش ما توليش تضيع. انا صراحة ما نبغيش الصوالح نطلعهم في ال congélateur، نبغي صوالح يقعدوا fraîches. كنت شريت هنايا كمية من الثوم، شريت quantité كبيرة هنايا وريتكم فقط ربع حبات، mais انايا كنت شريت شكاره كبيرة يعني من هذوك تاع الشكاير تاع البطاطا. السعر تاع قلت لك سعواه، السعر نتاع الشكاره 190 الف. donc الثوم هذا غادي نخدمه وصفه لوحده، يعني غادي نخدمه de recette الوحدة كاش ان شاء الله ن partager ها معكم، فكروني برك. كنت شريت هنايا 5 كيلو بصل. زيدوا يا البنات شريت تاني هنايا 10 كيلو بطاطا، السعر تاع الكيلو يدير 7000. قالت لي وحده صاحبتي، عندي صاحبتي من سوف وتسوف، قالت لي بلي حنايا البطاطا عندنا دي 3000، والله يعني لا عندنا دير 6000، 10000، 12000، في بعض الاحيان توصل حتى 15000. والله خلعتني، قالت لي حنايا البطاطا عندنا دير 3000. زيدوا يا البنات شريت تاني، شريت هنايا طوماطيس، شريت كيلو هذا مكان، parce que vraiment راها غالية فوق الحد، راه دير 20000 الكيلو. Donc 20000، imaginez انت تبغي ديري بيتزا ولا تبغي ديري كاش حاجة ولا مثلا طيبي بها في الحريره ولا مثلا ديريها في اي وصفه، يعني كيلو اكيد ما راحش يكفيك. المفيد هنايا راها دير 20000. شريت، عفوا الحرور ما شريتهاش، عطاه لي. شوفوا بصح صراحة تستاهل 20 mille تاعها. شوفوا شحال شابه، يعني تاكليها كيما هاك. الحرور ما شريتهاش، عطاه لي. دائما كي نغدا نشري عنده هكا يعطيني هذيك الحاجة الزياده. شريت ثاني ال betterave. ال betterave انايا دائما كي ندير له، نعطيكم عفسه مليحة ديروها لل betterave. طيبوه في الكيكوطه مده 15 دقيقة فيما يكون مالح، يعني تحكمي ال betterave تاعك ديريه في الكيكوطه، ديري له مغرف كبيرة نتاع ملح، كمية من الماء، تخليه يغلي مده 15 دقيقه، اكيد تبلعي la cocotte. من بعد ديري له الثوم، الكمون، الزعتر، المعدنوس والزيت، كثري شوية الزيت وخليه، غادي يقعد لك حتى ل 20 يوم في ال frigidaire، ما يضيع ما يصرى له والو. شريت هنايا التشين وشريت العنب. العنب صراحة منين ماهوش وقتها هنا في الشتاء فما جاش شباب بزاف، ماشي كيما تشين. التشين عجبني بزاف، السعر تاعه normalement يدير 20 mille، مانيش حاسه exacte. شريت تاني اللحم، غسلته تاني، هو دائما انايا نغسلها بعصره قارص، عصره أو مغرف كبيرة نتاع خل والملح، نخليه فيها شوية ونغسله، ما تقعدش فيه كاع هذيك الزفره. اكيد تقلعي له هذوك الزوائد اللي راهم قاعدين، يعني هذوك الفتافيت اللي هم منا ومنا تقلعيهم وتنقيه. قلت لكم قبيلة بلي شريت كمية كبيرة من الثوم، غادي نخدم بها هاد الوصفات، غادي نبيعهم الوحده، تسمى هادو commande اللي دايرتهم الوحده، غادي نخدم لها تقريبا كيما هكا واحد 50 بلاره. شوفوا لي، وهادو راني دايرتهم نروحي للدار. هذه تاع الحريره، كاينه تاع شعري، كاينه اللي غادي نديرها للمحمر، وهذه تاع اللي عندهم نقص ال vitamine D ولا اللي عندهم نقص في مخزون الحديد. هاي كرموس، جنجلان وزيت الزيتون، هذا مكان. كملت انايا كاع ال ménage اللي عندي ورحت درت البيتزا، درت ال mini pizza. هنايا العجينة تاعي انايا مستحيل نبدلها، غادي نحطها لكم ان شاء الله ونشاركها معكم اكيد. هنايا الفيديو اللي عاد نخدم فيه، donc غادي نحطه ونشاركها معكم. انا هنا فضلت انني نديرها بال thon. شوفوا لي كيفاه تجي شابه، يعني ما شاء الله تجيب واحد ال mini pizza ما نحكي لكمش يا البنات. والعجينه هذه تاعي مستحيل نبدلها parce que اصلا عطاها لي راجل بنت خالتي وهو pizzaio، سماني جابت لكم الوصفة نتاع المحلات نيشان. والبيتزا ماهيش في المدة نتاع الدليك ولا في الطريقه، البيتزا هي في مده شحال تريح، parce que كاينين اللي تقول لك بلي انا كي نبغي ندير البيتزا ولا ال mini pizza ندير فيها مثلا زوج مغارف كبار نتاع خمارة، هي لا، تجي فيها فقط كمية قليله من الخماره ومده الاختمار تكون طويله، يعني تخليها تخمر على خاطرها، ماذا بيك عاد كان تخليها تبات ليلة كامله. المفيد كملت هنايا ال mini pizza عفوا تاعي، درت لها هنايا ال thon، درت خلطتها تاني بال poulet haché، زدتها الفرماج، هذا ال fromage normal تاع 10000، درت لها هذا الفرماج نتاع 10000. وهنايا البنات كنت صايمه، تما هذا النهار اللي نحكي لكم فيه انا صايمه، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. درتها في الكوشة وخليتها طيب. شوف لي mini pizza عفوا تاعي كيفاه دارت، كيفاه جات. من هي درت المحمر، درت منها تاني البوراك، درت ال betterave اللي كنت نحكي لكم عليه، يعني درت بزاف صوالح. والبيتزا هذه تجي خفيفه، تجي قطنيه، تجي ما شاء الله. دوك نشاركها معكم ونتمنى تجربوها. المفيد كملت نهاري هنايا، صمت وكملت صيامي ورحت انايا وبنت خالتي نخدموا 40 حبه بورك parce que غدوه راه عندنا عرضه. وكان هذا هو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، الى اللقاء.